لك واو، غير تقطع هاي الفلافل، هاي من جوادين. لك كل دوس عليها، دوس، امسحها على الصينية مسح. اعطيني خمسة شوي، اعطيني خمسة. تخبل يا غير شيء غلط. ليه اكلوا زقنبو، تاكلون براسي حيوانات. اكل كل. معلم، طيب لقمة عليك الله، من جايبها؟ خبر من الفول. تعال جيب بوسه. بوسه بوسه. الكباب وينه؟ امي حطت لي اياه هنا، وين الكباب؟ من اكله يا حيوان؟ مو زين على فلافل، سوي لي جالي، انا ما ابي حيل. انا ابو صدام وينه؟ اوه يا اخي، انا امي حطت لي اياه هنا بالخبز، منو ماكله؟ شلون بالله بيكم؟ كل شيء تاكلون، هاك اكل اكل. جيبها. اكل انت. يا معلم، الفلافل مو زين عليه يا معلم. هاك اكل انت، اي بس تاكل والله. هاك اكل، هاك هاك هاك، يلا اكل. يا معود، راح تنفخ نفخ يا فلافل. ايه. لك باوع، هي غير تقطع لك دباوع، بس انت زود. علي تخبر معلم. هذا ما هاي طيبة هاي فلافل، تخبر من ابو دري. حبيبي يا حبيبي شيتين، لك تخبر، بس هذا مو بمصلحة، ما يفتهم. هاي هيك ما كلمة تلزمها، اجعصها تجعص، ما اعطيها مجال، فهمت؟ واو وهيجي. ذولا حيوانات ما يعرفون يسوقون. لما بتجيب هيك مردها مرد للقمه، هيك اجعصها واجعصها لحد ما اطلع روحها اكل، فهمت؟ ودوكي ايه. ايه معلم، خبره يا غير. بطني. ها شنو السالفة؟ يا يابا. ايش بيكم حيوانات؟ كل شيء ما يصير بيكم. لك بطني. ايش بيك معلم؟ شنو السالفة معود؟ اخ بطني، لك انا هم فرد نوب. معلم، قلت لك الفلافل مو زينة. يابا اليوم قلاها والله، الولد قدامي قلاها. بطني كانت شنو تمردني السالفة؟ مرد. والله جيب، خليني اشوف. لا عمي. معلم، انا هم بطني فرد نوب. شنو هاي بايته؟ يمكن مال البارحة، ضحك علي. اكل. هاك هاك. اخ يابا بطني. هاك اكل، اسوي لك لفه. هاك هاي زين عليك، طيبة طيبة. هاك اكل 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 اكل، خليها بحلقك. شنو السالفة؟ معلم، ما اقدر، بطني راح توقع. اكل بابا، انت نفس الطلي، كل شيء تاكل كل. تلاحقونا معودين، تلاحقونا، ذا شبعونا ضراط معودين، يلا لك الغازات وصلت خشمي يا ابوي. بطني. السريع. يا ابوي. معود. بطني. لاحقنا. اخ يابا يا ابوي، صار لك فرد نوب، لك راح توقع يابا. تا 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 تا. كرادة كرادة كرادة، لا كرادة. عشان الوادي. عشان هم مشغلين سبلي. واحد باليرموك. لك لك معلم. معلم، لك ما لاعبين فلافل، هاي مال شو اسمه، مال فلفول، كلها باشا طلعت، ضاحكين علينا، الدهن بايت، الزيت وال بس تزوجت بيهم بالسم ما لا. ولا. معلم، والله العظيم خليتهم شوية نوبه، طلعت الفلافل بايته والصمون مو حار. لك انت صدق مخبر، ايش بيك انت؟ شيز ما عندك عقل؟ ما ادري والله، هو قال لي اليوم سويته وحط له زلاطه همينه زينة وحامض شوية داراني. تمشي امشي، ظلت ولا تمشي. يلا امشي. هذه هذه ها. علاوي علاوي. نزلوهم يا بسرعة. ولد، جت سيارة الكرادة، يلا يلا. لك ركض، ركض. اخو تراث يا ولد. لا لا لك عشان محمودية، لا لا، شعف طلع، نزل نزل. طلعكم طلعكم يا ابوي. اخ بطني يا ابا، لك شنو هاي فلافل لو شنو؟ قطعتني هذا قطع. مات هذا خطيه، يلا تلحقوهم تلحقوهم على السريع، شوف. يا بعد جاي اتنفس. يلا على السريع على السريع، يلا ركضوا ركضوا. يلا معلم، تعال خل اعطيك هاي شو اسمه مال الاطباء، هذا تصير طبيب. البس البس، انزع. اقول لك صلاح. كود على قدي. لا لا، جبتها قياسك 45 مو؟ لك شنو الحذاء هو؟ اخ بطني يا يابا.